السلام عليكم. في الحلقتين الماضيتين بينا أن دليل وجود الخالق هو كل شيء، لأن وجود الكائنات وإتقانها لا بد له من خالق، وبينا أن هذا دليل قاطع لصاحب القلب والعقل السليم، وذكرنا أن نقاشنا للشبهات ليس جزءا من الدليل، فإذا أحسست بتعقيد في نقاشها فهو لصعوبة مهمة توضيح الواضحات لمن يناقش في المسلمات، وليس لأن إثبات وجود الله عملية معقدة. قد يقول لك المتشكك: أنت تستدل على وجود الخالق بوجود الكائنات وإتقانها، دعنا قليلا من إتقانها. لماذا تفترض أن وجود الكائنات لا بد له من موجد؟ هذا افتراض ليس عليه دليل. صحيح أننا لا نعلم سبب بدء الحياة على الأرض، لكن العلم قد يكشف السبب في المستقبل، فبدلا من افتراض وجود خالق حتى تريح نفسك من التفكير، ابحث عن السبب العلمي لبدء الحياة. نقول له: ماشي، سنؤجل مسألة الإتقان، وأنه لا بد لهذا النظام الدقيق من فاعل عليم قادر حكيم. سنناقش معك مسألة الإيجاد. قال الله تعالى: لا، مش حجة، لا تحتج علي بقال الله وأنا لا أقر لك بوجود الله أصلا. أنا أحتج عليك بالحجة الموجودة في داخل قول الله. أعلم أنك لن تقر بعبارة قال الله، خلي هذه العبارة لي أنا، وناقشني بالدليل العقلي الموجود فيما أعتقد أنا أنه قول الله. ماشي؟ ماشي. قال الله تعالى: أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. أم خلقوا، أنت أيها الإنسان ما الذي خلقك؟ يعني ما الذي أوجدك بعد أن لم تكن؟ ما الاحتمالات المطروحة؟ 1. أن يكون العدم اللا شيء هو الذي أوجدك. 2. أن تكون أنت أوجدت نفسك. 3. أن يكون هناك من أوجدك. القسمان الأولان واضحا البطلان، فالعدم لا يوجد شيئا، وأنت أيها الإنسان بعد أن توجد لا تستطيع أن تزيد في بقائك يوما واحدا ولا تمنع هرم نفسك وموتها، هذا وأنت مكتمل الجسم والعقل، فكيف توجد نفسك من عدم ابتداء؟ فبقي الخيار الثالث، أنك أوجدت بسبب خارج عنك. ستقول: أنا أوجدت من مني أبي وبويضة أمي. ماشي، هذا السبب بدوره، ما الذي أوجده؟ ستقول: أنت ستنتهي إلى آدم الذي خلقه الله، وأنا سأقول لك: بل خلية تطورت ولن نتفق. لا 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 لا، انتظر. أيا كان تفسير نشأة الجنس البشري، في النهاية لابد للسلسلة أن تقف عند حد معين، حتى لو اختلفنا على هذا الحد المعين ما هو، لكن لابد من وجود هذا الحد، نقطة البداية. لا يمكن للأسباب أن تتسلسل إلى ما لا بداية، هذا مستحيل. لماذا التسلسل إلى ما لا بداية مستحيل؟ أنا لا أسلم لكم بهذا الكلام. هذه مشكلتكم، أنكم لا تسلمون ببداهيات عقلية لا تحتاج إثباتا. التسلسل مستحيل لأنه يعني ألا يحدث شيء في النهاية. كيف؟ لماذا التسلسل يؤدي إلى أن لا يحدث شيء؟ سأعطيك مثالا يوضح لك لماذا. تصور أن لدينا أسيرا حكم بالإفراج عنه، فقال الجندي الذي يحرس هذا الأسير: لن أطلق سراحه حتى يأمرني قائدي. وقال قائده: لا يمكن أن آمر بذلك حتى يأمرني قائدي. وقال قائد القائد مثل ذلك، إلى ما لا بداية، فإنه لا يمكن أن يطلق سراح هذا الأسير. فإذا وجدناه قد أطلق سراحه بالفعل، فإن نعلم يقينا أن السلسلة وقفت عند حد معين، عند من أمر بإطلاق سراحه دون أن ينتظر من غيره أمرا بذلك. إذا رأيت أحجار دومينو تتهاوى أمامك تباعا، وتعلم أن كل حجر لا يسقط حتى يسقط الذي قبله، فإنك تعلم يقينا أن هناك من حرك الحجر الأول، ولا يمكنك أن تقول إنه ليس لبدء تهاويها بداية. وتماما في حالتنا، إن كانت الكائنات لا توجد إلا بشيء قبلها وهكذا إلى ما لا بداية، فلن توجد أصلا، لكن الكائنات موجودة، فدل ذلك على أن سلسلة الأسباب انقطعت، وقفت عند سبب أول، ليس هناك سبب قبله لوجوده. هذا السبب الأول إما أن يكون وجوده مسبوقا بالعدم، وإما أن لا يكون مسبوقا بالعدم. فإن كان مسبوقا بالعدم فسيحتاج إلى سبب يخرجه من العدم
إلى الوجود، وقد أثبتنا أنه ليس له سبب قبله. يبقى أن هذا السبب ليس مسبوقا بالعدم، بل أزلي لا بداية له، ذاتي موجود بنفسه لا يحتاج إلى غيره ليوجده. تعال نعود إلى الآيات. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض بل لا يوقنون. ما ينطبق عليك أيها الإنسان ينطبق على السماوات والأرض. ليس الجنس البشري هو من أوجد السماوات والأرض بعد عدمها، ولا هي أوجدت نفسها ولا أوجدها العدم، فلا بد لها من خالق. سيقول المتشكك: طيب حتى لو سلمنا لك أنه لا بد من سبب، سمه السبب الأول مثلا، لماذا تسمونه الله وتدعون له صفات كثيرة؟ الجواب: لأن ما أثبتناه بالنقاش السابق ليس أن هناك سببا أول فحسب، بل إيجاد هذا السبب للخلق يدل على أنه متصف بالقدرة والحياة والإرادة، فلولا أنه حي لما وهب الحياة للمخلوقات، ففاقد الشيء لا يعطيه. وبإرادته أراد أن يوجد الخلق، وبقدرته أنفذ إرادته. وعندما نأتي لبيان إتقانه لخلقه وتفاصيل هذا الخلق، فسنرى أنها تدل على صفات أخرى أيضا، كالربوبية والعلم والحكمة والرحمة والعظمة والقيومية وغيرها. ببساطة هذا الخالق بهذه الصفات هو المسمى في المنظومة الإسلامية بالله. لذلك فالإيمان بوجود الله ليس مجرد قضية عاطفية تسليمية، بل قضية برهانية استدلالية عقلية، بالإضافة إلى أنه قضية فطرية كما بينا في سلسلة الأدلة الفطرية على وجود الله. إيماننا بوجود الله منطلق من استخلاص العلم اليقيني من المقدمات الضرورية، فإننا لا نقول نحن لا نعلم من أحدث الكون فنفترض وجود الله لحل ذلك، لا، وإنما نقول إن الاستدلال العقلي الضروري يدل على أن الكون لا بد له من خالق أزلي ليس له خالق، وعلى بعض صفات هذا الخالق أيضا. ونحن لا نقول إنا وجدنا السلسلة في الأسباب تستمر إلى ما لا بداية فرغبنا في وضع حد لها فافترضنا وجود الله تكاسلا منا عن التفكير، لا، وإنما يقوم استدلالنا على استحالة التسلسل في الأسباب إلى ما لا بداية، لأن نتيجته الضرورية انعدام الوجود أصلا، وهو خلاف الحس والعقل. وعندما يقول الملحد العلم قد يكشف مستقبلا سبب الحياة، فإننا نقول مهما اكتشف العلم فإنه لن يكشف أن العدم أوجد الحياة، أو أن الحياة أوجدت نفسها، أو أن سبب الحياة متسلسل إلى ما لا بداية. لا يكشف العلم عما يناقض هذه البديهيات العقلية، لأن نقض البديهيات العقلية يؤدي أصلا إلى إلغاء العلم التجريبي كما بينا في الحلقة الخامسة. في الحلقة القادمة سنجيب عن سؤال: طيب إن كان الله خلق الخلق فمن خلق الله؟ والسلام عليكم ورحمة الله.